حدثت هذه القصة في مصر بمحافظة أسوان. كانت هناك عائلة كبيرة مجمعة بمنزل كبير وضخم، وقد اختيرت فتاة من العائلة منذ ولادتها لابن عمها، والذي كان يسبقها ب7 أعوام بالعمر. ومن صغرهما شهد الجميع لهم بأنهما بمجرد أن يبلغ أشدهما سيكونان لبعضهما البعض وينشأان حياة زوجية سعيدة. كان أبواهما يسكنان بالمنزل نفسه، وشاءت الأقدار ومرت الأيام وكبرت الفتاة والشاب، وحصل كل منهما على شهادة تعليم عالية. وبعد انتهاء الفتاة من دراستها الجامعية حدد موعد زفافها على ابن عمها. كان كل شيء يجري بمسار طبيعي على غير العادة، لا توجد أي مشكلات على الإطلاق. تم تجهيز عش الزوجية لأجلهما بأفضل الأساليب الحديثة وكما يتمناه أي شخص، والزفاف شهد له الجميع بأنه لم ولن يقام مثله. أقيمت الاحتفالات لمدة 7 أيام، وجاء موعد اللقاء والكل سعيد بزفافهما لبعضهما البعض. ولقاء العاشقان بمنزل واحد يجمعهما تحت سقف واحد دون حدود ولا شروط بينهما. فالزوجة تلك الفتاة المفعمة بالشباب والحيوية ذات الشخصية المرحة، الفتاة التي يمكننا عليها قول أنه أعجب بها كل من رآها لشدة جمالها وذوقها الرفيع. وأيضا الشاب فقد نشأ في طاعة ربه منذ صغره، يشهد له الجميع بجمال شكله وطبعه. ولكن كانت الكارثة أنها بيوم زفافها صارحته بأنها أجبرت على الزواج منه. ولأجل صراحتها هذه والتي أسعدته كثيرا صارحها أيضا بأنه أجبر على الزواج منها. فكل منهما يحترم الآخر كثيرا ويكن له بداخل قلبه كل مشاعر المودة والحب الأخوي. لقد نشأ سويا في منزل العائلة، أكل من طبق واحد وشرب من نفس الكأس، فتجمدت مشاعر الحب بينهما ولم تختصر إلا على كونها حب أخوي. تبقى مشكلة أخيرة بينهما، وكما جرت العادة في كثير من البلاد السؤال المتعارف عليه بكل مكان من العالم العربي. فاضطر الشاب أن يمنع أي حديث من قبل عائلته، ولأن كل منهما الفتاة والشاب يحب أبويهما لدرجة تفوق الحدود، ويعلمان يقينا ماذا يعنيان لبعضهما البعض، وأن مشكلة مثل ذلك ربما تخلف بعض الخلاف بينهما وربما تسبب القطيعة أيضا. توصل إلى أن يصبح سرهما الصغير والذي لا يمكن أن ينكشف لغيرهما مهما كان بالنسبة لهما. توجب على الشاب أن يفعل بها ما يفعله كل زوج مع زوجته بأول ليلة. تقبلت الفتاة الوضع بدافع مراعاة من تحبهم من قلبها بكل إخلاص، وبالتالي استطاع النجاة وإثبات البرهان وتقديمه لأهلهما بالصباح. وتمر الأيام وتصبح الفتاة حامل من المرة الأولى والأخيرة التي لمسها بها ابن عمها وزوجها. في حقيقة الأمر أيضا سعد الجميع لخبر حملها، وبالفعل رزقهم الله بابنة تحمل مزيجا من جمال والدها ووالدتها. ولكن حتى بظهور هذه الابنة الجميلة لم يذوب شعورهما بالحب الأخوي على الإطلاق. أكمل في طريقهما الذي رسمه كل منهما لنفسه. كان يعيشان بنفس المنزل ويغضب كل منهما بالهدايا على الآخر. كل من يراهما سويا يشهد لهما بالزواج الناجح الذي يمتثل به في الحياة من قبل الجميع. وعلى الرغم من محاولات الجميع في إقناعهما بمحاولات للمساعدة في حدوث حمل، إلا أنهما لا يذهبان للطبيب كما يوصف لهما، ويدعيان أمام الجميع أنهما ذهبا إليه وأن التأخر من عند الله سبحانه وتعالى. وبعد مرور 19 عاما على زواجهما توفي والديهما، وظهرت الحقيقة الصادمة أمام الجميع. لقد ذهلوا جميعا من طبيعة الحياة التي كانت تجمع بينهما. لقد كانوا أمام الجميع الزواج المثالي الذي لم يتذمر على الإطلاق. لقد كان يوزعان السعادة على الجميع، في حين أنهما يخفيان سرا كفيل بتدمير حياة أي إنسان. كانت وفاة والد الفتاة أولا، ومن ثم تبعه رحيل والد الشاب، وبذلك كان لا بد لهما من إفشاء السر حتى يتحرر كل منهما من ظلمه للآخر. وعلى الرغم من كل السنوات التي عاشها كل منهما
يشعر مع الآخر بانفصال بينهما، إلا أنهما أمام الآخرين وحتى أمام ابنتهما ينعمان بحياة في غاية السعادة والسكينة والمودة والرحمة، وكل منهما من داخله يكن للآخر محبة ولكنها من نوع آخر، شكل من أشكال المحبة يعجز العقل البشري عن تصديقها، تحمل يبعد كل البعد عن الكثير من البشر. كل منهما يرى الآخر مثالا في كل شيء، ولكنهما لا يتقبلان بعضهما كزوج وزوجة. كل منهما يرى في الآخر مجرد أخ ليس أكثر من ذلك. حتى ابنتهما لم تستطع أن تذيب السلوك والجمود التي سيطرت على تفكيرهما، وبعد انكشاف الحقيقة انفصلا. تزوج الشاب من أخرى وأنجب منها طفل وطفلة، وعلى الرغم من كل ذلك إلا أنهما أيضا لا يزالان حتى يومنا كل منهما يكن محبة للآخر، لا يقصر تجاهها في أي شيء. هي بالنسبة إليه قبل زوجته الثانية، وعلى الرغم من انفصاله عنها إلا أنه يودها ويزورها، حتى أنه سكن بالمنزل بجوارها. وعندما تحزن زوجته منه أو تخاصمه كالعادة لدى الجميع، نجد الفتاة ابنة عمه تقوم بكافة الأعمال المنزلية لأجله ولأجل أبنائه منها، ولا يسمحان لأي أحد بذكر شيء ولو حتى بالقليل في حق الآخر. إنه حب من نوع فريد للغاية، كثير مثلنا لا يستطيعون تقبله، ولكن نعم الحب حبهما، فهو حب مبني على التضحية والفداء بالنفس. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.